السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أشرف الخلق وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في أفضل صحة وأحسن حال إن شاء الله. طبعا فضلا وليس أمرا منكم يا حبايبي، ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. النهاردة وصفتنا جميلة ولذيذة ممتعة جدا، هتنفذوها على طول وسهلة وبسيطة جدا. مقاديرها بسيطة، وفي الاخر هتاخدي شكل جميل لمخبوزاتك برضو، ودايما ان شاء الله متجددين باذن الله. جربي معايا الوصفة وهتعجبك جدا وهتنفذيها. يلا كده قبل ما نبدأ الفيديو، فين اللايك الجميل وفين الاشتراك الحلو وكومنت جميل لو عجبكم الفيديو. يلا حبايبي نشوف مقاديرنا النهاردة ايه بالظبط. معايا النهاردة كوباية من اللبن اللي هي 100 ملي 100 ملي من الأكواب المعيارية بضيفها لبن. بحط عليها بيضة كاملة ومعلقتين من السكر. بدوب الخليط كويس مع نص معلقة صغيرة من الفانيليا و5 جرام من الخميرة الفورية، يعني نص الباكو بالظبط. الباكو 10 جرام، بحط النص بالظبط. بدوب الخميرة مع السكر مع اللبن مع البيض. بكون مجهزة الدقيق. طبعا الدقيق انا هضيف بالتدريج على حسب الحاجة بتاعة العجينة، يعني انا هضيف لها الدقيق لغاية ما استكفى كده. انا عايزة عجينة تكون لينة ما تكونش ناشفة. كده بضيف بالشوية. انا خدت حوالي كوبايتين من الدقيق، طبعا حسب الدقيق اللي انت بتستخدميه وحسب احتياجه للسوائل بتضيف الدقيق اللي عندك. طبعا هي بالنسبة ان العجينة طبعا كميتها صغيرة مش كبيرة، فاعجن بالاسباتيولا او بمعلقة عندك، يعني تعجنيها كده بسيطة جدا وسهلة ومش هتاخد معاكي اي وقت. هنا بعد ما عجنتها كويس قوي، ادي قوام العجينة اللي انا عايزاها عجينة لينة ما تكونش ناشفة طبعا. بضيف لها معلقة من الزبدة درجة حرارة الغرفة، يعني معلقة واحدة بس من الزبدة. معلقة الزبدة دي هلم بيها العجينة، وكمان هتديني طراوة للعجينة كده وتخليها لينة في ايدك وهتنعمها معاكي. يلا بقى كده، لو انت معايا لغاية دلوقتي في الفيديو ما تنسيش اللايك الحلو والاشتراك في القناة. كده باخد العجينة على ايدي، باخد ودي فيها طبعا لاني حطيت زبدة في الاخر، فلازم اخلطها كويس قوي مع العجينة، لان تاخد العجينة كل كمية الزبدة اللي انا حطيتها. كده انا بلمها خلاص كده. ادي حجم العجينة وادي السمك بتاعها قدامكم، شايفين عاملة ازاي. بسيبها طبعا لمدة 45 دقيقة او ساعة بالكتير. طبعا احنا دلوقتي الجو برد شوية، فهنحطها كده لمدة ساعة لغاية الحجم بتاعها ما يتضاعف وتخمر كويس. كده بعد العجينة بتاعتي طبعا ما خمرت، هحطها كده على سطح العمل وهجيبها كده ألمها وهقسمها طبعا عندي كده لأجزاء متساوية. طب قسمتيها لكام قطعة يا ام مالك؟ هقولك انا قسمت العجينة دي ل6 قطع متساوية. زي ما انتوا شايفين كده قسمتها ل6 قطع متساوية. كل قطعة هاخدها على شكل كورة كده واسيبها تستريح لمدة 5 دقايق او 10 دقايق عشان تبقى سهلة معايا وانا بشكلها.
طبعا يا جماعة الاشتراك في القناة مهم جدا، واللايك كمان اهم واهم، لاني طبعا هينتشر الفيديو بلايكاتكم الحلوة، وهنستفاد كلنا وهنفيد اكبر عدد من المشاهدين اللي معانا. طبعا ده الشكل اللي انا عملته طبعا، وبعد الحشو تمام كده كله هتشوفوه دلوقتي معايا. ده فاصل ونواصل، يلا بينا نكمل ونشوف هنعمل ايه. هاخد اول كورة طبعا معايا كده، هاخد اول كورة معايا افردها كده، هو فردة خفيفة خالص يعني، يدوب كده بس حاجة بسيطة جدا زي ما انتوا شايفين كده. بس كده مش هياخد معاها اي وقت كده. هقفل الاطراف طبعا على بعضها كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، زي تقفيلة القطايف كده بالظبط. هقفلها كده اهو. عايزة القلب بتاعها من جوه يكون مفرغ وفاضي كده، مليان هوا اهي. ادي الشكل النهائي اللي انا عايزاه. واحدة كمان اهي. بقفل الاطراف على بعضها زي ما اتفقنا، وكده هاخدها على الشكل بتاعها ده. هقلبها كده على الظهر بتاعها واحطها على الصاجة اللي انا هسوي عليها، او الصينية اللي انتي هتسويها عليها. شكل جميل وشكل جديد، ولازم ننوع في مخبوزاتنا وننوع في مطبخنا عشان الحاجات بتاعتنا كده هتبقى حلوة وتفتح النفس. طبعا ده للفطار او للعشاء، طبعا ده وجبة خفيفة ومغذية جدا ومفيدة. زي ما انتوا شايفين كده لغاية ما خلصت الكمية اللي عندي كلها. تمام كده زي ما انتوا شايفين. خلصت الكمية اللي قدامي كلها كده وعملتها بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده. تعالوا نشوف الشكل النهائي بتاعها كان عامل ازاي. زي ما انتوا شايفين كده خلصت الكمية ورصيتها كلها على الصاجات. ادي الست قطع اللي انا عملتهم. سبتها طبعا خمرت لمدة نص ساعة كمان، وجبت صفار بيض على معلقة من الحليب ودوبتهم كويس ولمعت الوش بتاعها كده. تلميعة حلوة كده هو من كل الجوانب ومن كل الأطراف. هاخدها كلها. خليكي كده دقيقة وعلى مهلك خالص، وهتطلع معاكي الحاجة زي الفل ان شاء الله. بلاش الاستعجال يا جماعة، نعمل حاجتنا بروقان وعلى الهادي كده، وهتطلع معاكي جميلة جدا. هنا طبعا بعد ما خلصت الدهن الوش بصفار البيض، هجيب هنا 4 معالق من الدقيق، عليهم معلقة من حبة البركة. 4 معالق من الدقيق ومعلقة من حبة البركة، وعليهم معلقة من السكر. هدوبهم كويس قوي لغاية ما خليش فيهم اي تكتلات. انا ضفت عليهم شوية مية عادية جدا. ادي القوام بتاعهم انا عايزاهم كده، وهخليهم يدوبوا معايا خالص، ما هخليش فيهم اي تكتلات. هتحطيهم في كيس حلواني او كيس عادي، اي كيس عندك عادي خالص.
حطيهم كده في اي كيس عندك موجود انت حابة تستخدميه. طبعا افتحي الكيس فتحة صغيرة خالص، وابدأي اعملي كده خطوط على وش العجينة بالراحة خالص بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. يبقى الخليط ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن سكر وحبة البركة واربع معالق من الدقيق. طبعا انا هسيب لكم المقادير يا حبايبي في صندوق الوصف، لو حابة تنفذي الوصفة هتلاقي المقادير موجودة عندك. طبعا يا جماعة لايكاتكم مهمة جدا بالنسبة لي، انا ملاحظة ان اللايكات قليلة جدا، فضلا وليس امرا. ما تنسيش تحط اللايك وتشتركي في القناة. وحبايبي اللي لسه ما اشتروا، اللي بيتفرجوا علينا ولسه ما اشتركوش في القناة، يلا كده نشترك ونكتب كومنت جميل حلو يسعدني ويفرح قلبي. ربنا يخليكم ليا ويديمكم نعمة في حياتي يا رب العالمين. طبعا للبنات الصغيرين المبتدئين اللي بيخشوا المطبخ، اللي حابة تعمل الوصفة دي هتعملها بكل سهولة، هتبقى جميلة معاكي جدا. كده الشكل النهائي بتاعها، شايفين شكلها جميل ازاي؟ هندخلها على درجة حرارة 180 درجة لمدة 25 دقيقة او نص ساعة بالكتير، هتطلع معاكي زي الفل. تعالوا كده نحطها في الفرن ونشوف الشكل النهائي بتاعها هيكون عامل ازاي. وادي الشكل النهائي بتاعها طبعا بعد ما طلعت من على الفرن وبردت كده، وبقى شكلها جميل، طرية وجميلة ولذيذة جدا. شايفين؟ نوع جديد من المخبوزات وشكل جديد هتنفذيه بكل سهولة في مطبخك في أقل من ساعة. يلا كده جربيها وقوليلي رأيك ايه. كده انا جبت طبعا الشاليمو اللي هو بتاع العصير العادي جدا، فتحتها كده فتحة صغيرة، وبسرنجة كده نظيفة تجيبيها من الكيس بتاعها تفكيها وتحطي فيها شوكولاتة كده دانت. انا هنا حطيت شوكولاتة دانت، طبعا دي اقتصادية جدا، موجودة في كل المحلات ورخيصة، يعني تمنها مش غالي قوي. كده املي السرنجة كده، او اللي عندك قمع كمان، قمع الضغط اللي موجود في المطبخ عندك لو موجود عندك طبعا حطي بالشكل ده. انا حشيتها كده الحشو الشوكولاتة، طعمها جميل، شكلها جميل جدا ولذيذ. يلا كده نفذوها وقولوا لي رأيكم ايه في الكومنتات، وما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة لو عجبكم الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.